سلام لكل متتبعات يوسف فاميلي، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده وانتم تشوفوا في هاد لا فيديو اللي خليتها لكم في النهايه تاع لا فيديو اللي فاتت تاع الحفل اللي درناه لاختي. هنايا رانا رايحين نفوتو ايامات في لابلاج، انا والعائله تاعي واختي والعائله تاعها، وخيرنا لابلاج كوغاليز باش نقعدوا فيها هاد الايامات. هنا راني نوريكم النظره من الفوق من لا تيراس. هذا لو بروميي جور اللي وصلنا نديرو في الحجار نوجدو فيه باش نتعشوا كاع مع بعض. علاش خيرنا هاد لابلاج؟ باسكو هاد الدار وين جايه لو كوان اللي تريحوا فيه تحت او تعوموا فيه جاي جابد على الشاطئ، معناها تقعدي وحدك كيما راكم تشوفوا. هنايا وين نريحوا يبقى الشاطئ من الجهه الاخرى، جاي ان روشي كبير نريحوا فيه. بصح كي تدخلوا تعوموا نورمال، زعما ماشي ريسك ولا على الصغار، عادي. وهنايا درنا العشاء، درنا دي بروشيت باسكو كنا هودنا شويه اللحم معانا باش نديروه في اليوم الاول، ودرنا رافقناه مع سالاد وتعشينا اونصومبل وسهرنا شويه على البحر. هذاك المنظر الشباب تاع الليل. وهنا راني شارك لكم الغدوه من داك تاني. كنا رحنا لجزيره بالوما، دينا هاد القارب ورحنا لجزيره بالوما. كنا خلصنا 2000 دينار الكبار و1000 دينار الصغار، نورمال 1500 دينار الكبار و1000 دينار للصغار. شاولا كي وصلنا للجزيره كانت معمره لابلاج، معمره بلي ميدوس، تما ما قديناش نعومو، بصح غير اكتشفناها وشفنا كي دايره ودينا صور وكاع. شاولا طولنا شويه قعدنا فيها بزاف. هي نورمالمون غير نديرو دوره بالخف ونعاودو نرجعو، بصح حنايا طولنا شويه قعدنا وين كان الحمام بزاف، ومع الصغار ما يقدوش يلعبوا كاع باسكو كاين صخور شويه الدعوه ريسك على الصغار، ما يقدوش يتمشوا كاع. تما خيرنا غير هذا المكان وقعدنا فيه، وكي نبغوا نعومو ندخلوا غير تما. بصح كيما قلت لكم كانوا كاينين لي ميدوس. المهم فوتناها صافا، ومن بعد ولينا مع الغروب تاع الشمس كيما راكم تشوفوا في هاد لا فيديو. المهم اكتشفنا هاد البلاصه، كانت بلاصه شابه ولا شويه من ولاو يروحوا لها الناس وكاع شويه مسخه، باسكو الناس ما تنقيش موراها وخلوا صوالح تاع ماكلتهم وكاع تما عليها اللي تتوسخ الحاله. المهم انا النصيحه اللي نقدمها لكم هي الا ديتو معاكم صغار لهاد الجزيره لازم تعسوهم غايه، خاطش حنا وقع معنا حادث مانيش باغيه نحكي عليه، ما بغيتش نشارك معكم صوالح سلبيين، لكن لازم تعسوا معكم الصغار بالبزاف. الحمد لله جات سلامات، وهذه النصيحه اللي نقدمها لكم، لازم تعسوهم غايه ولا تيفيتو كاع باش تدو معكم الصغار. هنايا بعد ما ولينا كاين هاد لا بتيت تيراس اللي كاين مرا فيها تخدم المبسس البغرير صوالح تقليديين المتوام اللي يبغي يفطر. حنايا شربنا غير اتاي ودينا نبسس واستمتعنا بهذا المنظر تاع الغروب. كان بزاف شباب، هذه من لا تيراس تاعها تشوفوا هذا المنظر بزاف بنين البسس تاعها. هي مرا معروفه هنايا في الشاطئ، بزاف اللي يعرفوها اللي موالفين يجوا يروحوا عندها، وعندها اسعار معقوله زعما في متناول الجميع. وهنايا نوري لكم من المكان اللي نريحوا فيه. مهم الغدوه من داك شاركت معكم هذا الفطور اللي كنت حضرته انا بالمساعده تاع الزوج تاعي، ريتو هو اللي حضره وانا ساعدته. كنا درنا هاد السمك درناه بالخضر، وكنا درنا هاد السردين قليناها عادي ورافقناهم بالارز. هذه هي الاكلات زعما المناسبه في البحر، حاجه خفيفه وسهله توجد بالخف وميم طون حاجه صحيه تاني.
وهاد الدار اللي كريناها كان فيها زوج بيوت سيباري، وفيها لا كوزين وفيها لي سانيتير. شولا ماشي ما فيهاش كونفور تال تما زعما. الحاجه اللي ما عجبتنيش فيها هي كانت حاميه بالبزاف وما فيهاش كونفور زعما تال تما. والحاجه اللي عجبتني فيها هي لا تيراس تاعها واسعه بالبزاف، عندكم وين تنشروا وين تريحوا وين تتعشوا كاع. تيراس كبيره ونقيه وتطل على البحر، فيها قاعده شابه زعما لما تبغوش تهودوا لتحت. هي جايه في الدوزيام ايطاج، اللي زعما ما يبغيش يهود لتحت ينجم غير في لا تيراس ويقعد. والسعر تاعها كانوا حسبوها لنا 6400 لليله الوحده. كنا ديجا كرينا عندهم العام اللي فات، بصح هاد العام الحاجه اللي لاحظتها المكان هذاك تاع الشاطئ شويه توسخ، زعما شويه النظافه ما كانتش تما. هذه هي. هنايا شاركتكم مقتطفات. هنايا كنا نتقهووا للشاطئ، وين اختي كانت وجدت لنا دي كريب بالنوتيلا وجو بزاف بنان، تقهوينا بيهم. وهنا وصلنا لاخر يوم جمعنا فيه صوالحنا، وشوفوا البحر كيفاش صباح يغير. درنا عومه مع الصباح باش نخرجوا قبل 12 بعد ما تقهوينا ولمينا كاع صوالحنا في اللوطو. هودنا درنا غطسه بالخف باش نطلعوا. هنايا راني جمعت كاع صوالحي، والبحر كان يغير كي شفناه قلنا نهودو نديرو غطسه ونطلعوا، مع كان النهار بزاف حامي، على الاقل نربحوا هذيك العومه تاع الصباح. وهنايا دينا طريق وولينا. كانت هذه هي العطله الصغيره اللي فوتناها، فاتت بزاف شابه، شولا عينا بالبزاف. دروك نطلعوا للدار ونريحوا. وقبل ما نطلعوا كلينا هاد لاكريم شباب بزاف. الخامري جاي في شارع تاع ميلينيوم، اللي يسكنوا في وهران يعرفوه، اللي ما يسكنوش في وهران ماذا بيهم لا جاو غير يجربوه باسكو بزاف بزاف بنين. المهم راه مقابل لا دايره تاع بيرجير، باين على الطريق، وسموه بيتزا بلوس. نقول لكم حبيباتي مع السلامه، تهلاو في صحتكم. نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، ولا عندكم اسئله خلوها لي في التعليقات، وديروا لنا ابوني وجيم. مع السلامه.